السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. معكم محمد بسطاوي. النهاردة مع بعض في كورس الصيانة هنتكلم عن إزاي هنكون جهاز من البداية خالص، من أول ما نجيب ونشوف مكونات الجهاز فعليا. إحنا كنا شرحناها قبل كده، لو محدش شاف الحلقات اللي قبل كده يدخل يتفرج عليها، سواء كانت في المقدمة أو في الجزء بتاع الصيانة. هنتكلم عن الفانكشن بتاع كل حاجة، ولكن النهاردة هنتكلم عملي وهنشوف كل حاجة بتركب فين. تشوف معانا كيسة فاضية ومعانا الأجزاء المهمة زي المذر بورد والرام، والأجزاء كلها هنشوفها بالتفصيل واحدة واحدة. يلا تابعونا خليكم معانا. شكرا. تعال نبدأ بالمكونات بتاعتنا. أول حاجة كيسة فاضية. كيسة فاضية دايما بيجي معاها الباور سبلاي، بيكون راكب فيها أساسي، بيكون المكان جزء فاضي. خلي بالك إن الجزء ده لازم بيتفك بيتكسر وتركب الجزء بتاع المذر بورد. معانا ماذر بورد، هي موديل قديم شوية، ولكن في كل حاجات حديثة من ساتا نتكلم عليهم بالتفصيل. عندي الرام، عندي بروسيسور، عندي كارت هنا جاي كارت لان. في طبعا اي كارت تاني ممكن هتلاقيه باختلاف كارت صوت او يو اس بي. عندي مروحة البروسيسور والهيت سينك، قطعة بتاعت البروسيسور. معايا هارد ديسك، معايا كابلات. ده كابل من الكهرباء العادية الكهرباء الساتا للهارد ديسكات الجديدة أو السيد روم الجديد. هتلاقي عندك هنا كابل ساتا، كله دلوقتي شغال بالساتا، سواء كان كابل البيانات أو كابل الكهرباء الباور بتاعك. هتلاقي لما تبتدي طبعا الكيسة فاضية، هتبتدي تحط فيها الأول ماذر بورد جوه بس، لكن عشان الشرح يبقى واضح أنا هخلي الماذر بورد بره هنا موجودة معايا. هتلاقي عندك أكتر من حاجة، في حاجات زي كده تتثبت في الماذر بورد، تلاقي ليها أماكن فتحات معينة. هتبص هنا كل ماذر بورد ليها ادي الأماكن اللي بتتكلم عليها. هتلاقي الأماكن دي مختلفة وكتيرة ومش لازم تستخدمهم كلهم. ليه؟ إن الكيسة بتختلف شكلها. أنت هتبتدي تشوف الجزء بتاعك اللي هتركب من فين. ركبت الوش الأساسي ده الفيس بتاعه في الكيسة، هتبتدي تركب وتشوف هنا مين الأماكن المطابقة عندك على الكيسة. طيب لقيت الأماكن في كذا مكان مطابق، هركبهم كلهم أماكن بالمسمار؟ لا. هتلاقي عندك ممكن تركبوا حاجات زي كده بتعمل عازل، دي بتثبتها في الكيسة من جوه. تبتدي لما تضغطها تثبت ضغط من غير أي حاجة. طبعا بيكون معاك أكتر من واحدة ممكن تثبت بيهم، بحيث إن أنت تمسك الكيسة كده تبقى ثابتة معاك. لما تحب تفكها بعد كده تضغط عليها وتفكها تسحبها. مسمار زي كده ما بيركبش على طول هنا يركب في الكيسة على طول، لا، في أجزاء صغيرة بتثبت جوه الكيسة بنسميه مسمار مقلوب كده. تبتدي تثبت ده الأول في الكيسة، بعد كده لما يجي يدخل هنا المسمار يتثبت معاه. مش مهم، حاجات بسيطة كده خالص في المسمار هتلاقيها في الكيسة مفيهاش مشكلة. نيجي لأهم حاجة. عندي أهم حاجة موجودة معايا هنا زي ما احنا اتكلمنا، ممكن ترجع تبص عليها قبل كده. عندي سلوتس، عندي جزء سلوت هنا اللي أنا بركب فيه الكارت، عندي سلوت بتاع الرام، عندي سيكتور بروسيسور سيكتور مكان البروسيسور، المروحة. الحاجات دي أهم حاجات هتلاقيها أو أهم حاجات تيجي تركبها هنا. طب ابتدي بإيه؟ هي مش مشكلة تبتدي بإيه في الأساس، تبقى أنا مركب الجزء ده في المذر بورد ثابت بالمسامير بطريقة سهلة مفيهاش أي مشكلة. تبتدي تشوف أهم حاجة البروسيسور معاك. البروسيسور دايما عشان تركب هتلاقي فيه علامات بتوجهك يمين وشمال. في الجزء ده هتلاقي كل الأركان
في ركن بس واحد مختلف، دول كاملين فيهم جزء مختلف. لو بصيت من هنا هتلاقي علامة، تيجي نبص هنا في السيكتور هتلاقي نفس العلامة موجودة اللي موجودة هنا، تلاقي موجودة إن مفيش فتحات ليها. أول ما تركبها بسهولة كده تركب وتثبت معاك. طبعا حسب البروسيسور الحديث في بيت كده بيتغطى عليه عشان أقفل عليه عشان يقفل، ولكن نفس الطريقة كده بيكون ركب. في مادة بيضة دي احنا بنجيبها المعجون، يمكن شفناها قبل كده في أشكال كتيرة خالص ليها، دي معجون التبريد بضيفه هنا في الجزء ده. بعد كده ابتدي اجيب المروحة الهيت سينك بتاعتي، ليها أشكال كتيرة خالص. في شكل منهم زي اللي عندي ده كده. نبتدي أول ما أركب ليها أماكن تثبيت، هيتثبت في البلاستيكة اللي كانت موجودة تركب معايا عشان إيه؟ أثبت المروحة. في هيت سينك أو مروحة بروسيسور تاني ليها مسمار صغير زي كده تقدر تربط الإيه؟ مسمار في كل جنب عشان تثبت. المهم إن أنا أثبتها بالطريقة اللي هي موجودة فيها. أنا الطريقة اللي عندي هنا ثبتها عن طريق الشد كده عشان تثبت معايا. طبعا الفك بيبقى عكسها، لو جيت تاني المسمار هتلاقي المسمار بيتضغط عليه بعد كده يتفك يتشد او العكس. هتلاقي هنا المروحة ليها مكان على المذر بورد، واعرف حاجة زي ما قلنا مفيش حاجة تركب في مكان غير مكانها. يعني هنا الجزء ده هما 3 والجزء ده لازم هتلاقي له مكان، المكان ده ما تركبش في حاجة تانية. هنا الجزء ده بتاعي جنب المروحة على طول اهو، وادي الاتجاه عشان ما تعكسش الاتجاه بتاعك، هتلاقي الاتجاه كده. عمرها ما هتركب عشان البلاستيكة اول ما يدوس كده تركب معايا على طول. كده انا ركبت البروسيسور بعد ما اتاكدت ان هو اتثبت كويس كل حاجه ان انا بركب البروسيسور. بعد كده عندي مين؟ عندي الرام. والرام حسب نوع الرام اللي موجوده معايا. قلنا في اكتر من نوع رام، في اس درام، دي درام، درام 2، درام 3، في 4 كمان. هتلاقي كل واحده ليها فتحات معينه، فيها فتحتين. فالنوع حسب النوع بتاعك هتبتدي تشوف هنا الفتحه دي مطابقه فين هنا، وتتاكد كويس. بعد كده تفتح كده تضغطها في المدرج، لو اتاكدت ان هي راكبه في مكانها صح اضغط عليها ضغطه كده اوتوماتيك هي قفلت هنا الناحيتين. تاني انا هفتح كده واضغط هنا هي بتطلع لوحدها. لما اجي اركبها واضغط عليها تاني كده تقفل زي ما انتم شايفين الناحيتين. طبعا اقدر اركب هنا 2 رام، في ماذر بورد بيكون فيها 4، ممكن ال4 دول يكون نفس النوع او انواع مختلفه، يكون 2 من نوع مختلف. دي كده انا ركبت ليه الرام. تيجي بعد كده معاك